السلام عليكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد. اليوم رانا رايحين نسيو حاجة جديدة في la chaîne اللي هي tier list تاع مسلسلات رمضان تاع هاد العام. الحاجة المليحه في المسلسلات الجزائرية تقدر تعرف اذا مليح ولا خرده من الحلقة الاولى برك بلا ما تكمل الباقي. سما باه نصنفوا مسلسل اليوم نشوفوا غير الحلقة الاولى تكفي باه نديسيدي. المهم ما نطولوش عليكم بزاف. ال tier list تاعنا مكونة من خمسة تصنيفات. التصنيف الاول تصلح فيديو. التصنيف هذايا هذا اذا c'est bon اذا فتنا حطيناك انا نخبطك فيديو ف la chaîne. التصنيف الثاني شيكورا، شيكورا كيما la série تاع الرباعه. نجيكم من الاخر نسبويلي لكم من التالي. الرباعه حطوها هنا قول لي والو مليحة شغل لك شايف انتيك عادية عادية هذيك زعما شغل كيما عنديش واش نعاير. اما درقانه، درقانه باينة خاوتي، الناس درقانه على بالهم ما كان حتى حاجة تصلح في درقانه، تسمى تشبيه بليغ، ما كان حتى حاجة تصلح في ال série. so خاوتي ما نطولوا ما والو ندخلوا في sujet direct. البداية بمسلسل الجماعة. الجماعة هذا انا jamais تلاقيت به و jamais تفرجتها معايا، تسمى تدخلوا اليوتيوب نشوفوا الحلقة الاولى كيفاش دايرة. قبل ما نبداو نشوفوا في الحلقة، الحاجة الاولى اللي تروماركيها série فيها 9 دقائق، تسمى تعرف درقانه دي ما تقول لي والو درقانه direct خو. بصح شوف نعطوا لها فرصة ثانية ونشوفوا يا ربي دقيقة. هذا خيره واسمه الحقاني الخير، مسكين حاب بالسيف يكون حاجة كبيرة ويدير les affaires. هو l'affaire الوحيدة اللي دارها نافيكا 100,000 طاحت لواحد سيد في الطريق ورايحة تشد له سمانة. درقانه ما غلطش والله ما درقانه، عباك غماله غماله série غامله. déjà شغل الفلتر تاع المكسيك يا الحالة مغمومه على بالك ليك يا تحس روحك راك مخنوق يا اقسم بالله غير تحس روحك راك مخنوق. série اللي موراها، ال série اللي موراها واسمها الحصله. الحصله هذه واحد صاحبي قال لي تصلح والله اعلم. سعد القط هي كنت حاب نديرها شغل هنايا. هي انا اي série قبل ما نبدا نصنفها نحطوها هكا في شيكوره وبعدين نبداو نهبطوا. بصح مادام فيها سعد القط مليحة ونبداو نهبطوا، كاين تحت مليحة كاين عادية ودرقانه. ادعي ربي تريح في مليحة. قلت لك نروح بالحفا c'est bon. حطيمة يمها في عادية يا اخو ما عجبتنيش، ما عجبت. الرأي رأيي الخاص خو، انا انسان نديسيدي الرأي الخاص. راك معايا تحب ولا تكره. ال série اللي موراها next، هاد ال série اسمها رمضان. هذه رمضان هذه تشوف غير واسمو غير هذوك جماعة الغرب تاع الباهية تاع قناة الباهية وهران وما جاورها اللي يتفرجوها. صح المخرج هو البطل معليش. بصح خلونا نتفقوا باللي رانا في نص الفيديو وال série مازال ما بداتش خاوتي، يا ما عليناش. تسمى راك حاب تقول لي بلي القصة راهي منا لهنا، معليش. خاوتي من الاخر درقانه ولا غير درقانه ما تقول لي والو. série شغل اقل ما يقال هذه كيما تكثرش كاع خرده خرده اخو. شو راح تشوف اللي موراها اللي فات مات. عجبتني هذه الدخلة تاع ال série تلقى خاوره بدينا فايس مقلعين يجروا. زيد الهيتيري وبالحجر تاني تبان série شابه. هاوليك المعيار تاعي كيفاش العنف، كل ما يكون كاين عنف série شابه. ملي خليتك انت راكده ما تخدميش راهي 6. اي 6 عبالك j'ai même pas vu l'heure passer. Je vais rater ma série mais c'est pas grave. راكي رايحة راكده بوني شهادتك انا شكون يرفد هادشي كامل؟ خلاص ماما ومن بعد كي نرجع راح الحال. امان كي يقول لك حاجة ديريها. خفت انا خفت رفديها وبلعي فمك. خلاص ماما خلاص pardon سمحي لي ماما je suis désolée. خاوتي هذا المشهد يسمح لي باه نرفد تجي هنا فيديو ما نكترش ما نفس ما نسبويلي ما والو. هذه تروح فيديو خو، هذه حطها زيد ال série اللي موراها واسمها هذه حوست عليه يما يماه في اليوتيوب ما لقيتوش. الشفرة درقانه اخو الفراق. ربي. عباك هادي وين ما نشوفها série خردة، وين ما تشوف هاد المرا série خردة، ما تقول لي والو خو. دوك تمشي زوج خطوات طبع على وجهها، ما مدروسة اللقطة. واحدة زوج، اقسم بالله غير شيكور، والله العلي الله العلي العظيم غير شيكور. خاوتي عجبتني ال série، صدقني غير عجبتني اليوم، ما تقول لي والو. حط كاين دراهم حصله، هذا نقعدو غير نديرو له هنايا يا خويا، تقعد غير تجي قلنا عادية، روح بعدني. La Gazette، La Gazette هديه تاع مروان قروابي. نقدر نعرف شحال راهي الساعة؟ ميس نور please، وساعة راهي في جيبك ولا نسيتها؟ لا ما نسيتهاش. الحاجة اللي نسيتها هي وراه l'article ديالي اللي قلت لك وجديه لي عاد 9:30 هنا في البيرو ديالي. كل واحد عنده الراي تاعو، وانا يا رايي انها يا اخو overacting يا اخو، ما باش اذا تكزيستي هذه الكلمة، mais شغل راهو يزيد عليها باش يمثل. هاو البيرو تاعي، شبيك يا اخو شبيك؟ روح لي البنات المحروسة يا اخو، بنات المحروسة شوف بلا ما نشوفها هنا تصلح فيديو خو، روح direct خو. تسمى الدخلة تاع الحلقة واحد حيتيري على واحد، OK شابه. وبنات المحروسة محسوب هادو راهم مربوطات، شابه. اشهد ان لا اله الا الله. يا يما قال له قول الكلمة الاخرى شهد. لا عزيز راجل زعيم يابا. الله. سامي. اشهد ان محمدا رسول الله. مشكل تاعي خاوتي مع المسلسلات الجزائرية ضعف جدا في المونتاج خاوتي. لك أن تتخيل أنه إنتاج ضخم كما هذا مسلسل رمضاني معايا، ما يقدرش يوري لك السيد يتير على الاخر بالسلاح، قول لي علاه، خاطش ما يقدرش يمونطي لك الرصاصة كي تخرج تولي تبان مبعره. ما عليناش حنا ما كثروش الهضرة، حطيناها في تاع فيديو تبان باللي تاع فيديو direct. حوال الناس خليها هي الاخرى تابعه، اروح جيب لي التابعة. هذا دايما يتورني الشرير، الانسان هذا حياته كامل هو يتورني في دور تاع الشرير، علاه الله اعلم. صح وجهه شغل مخنفر ويبان واعر، بصح علاه تحقرونا في المسكين. Quand même خاوتنا دقيقة شوف إذا la faute مني ولا منهم. دقيقة تشوف باش ما نظلمهمش. عيب خو، عيب صدقني غير عيب يا. ها مسلسل تاع رمضان البركوكس خارج في الليل هكذا، كاميرا تصور في الليل ما عندكمش يا أخي، طلابين يا أخي. ليك ما يبان والو والله. شغل احنا رانا فاهمين الفكرة انه رانا في الليل، بصح على الأقل شغل حاجة تبان نعرفوا واش كاينك فاهم. طلعوا شوية ال qualité. هذا ولاصق، هذا نقمر بقاع دراهمي يا خالتي، وانا contre القمر، القمر حرام راني نقصر برك، mais هذا راهو لاصق. تصلح فيديو تقول لي والو خو، ما تقول لي. شوف في هذا المسلسل كاين مشهد خلاني décider باللي هذا المسلسل يصلح نديرو عليه فيديو، يصلح يجوز memes خو. ليك حبيبنا وهارب normal قادر يكمل يجري direct. ليك واش دار؟ علاه شديت يمات الشجرة؟ فهم جدي علاه يشد. تصلح فيديو تصلح نضحك عليك انايا من الاخر. اما المسلسل الاخير في قائمة مسلسلات رمضان 2025 اللي هي مسلسل احوال الناس. دوكا كاين بزاف ناس راهي حايره est-ce que المسلسل يصلح فيديو شيكور مليح عادي ولا درقانه. كاين حاجة واحدة راني نحوس عليها هي اللي راح تعاونني بزاف في التقييم تاع هذا المسلسل، راك معايا؟ انتاج رضا المدينة 16، هذه هي العفسة اللي كنت نحوس عليها. اللي راهي رايحة تعاونني بزاف باش نرفدوه من مليحة ونحطو يمة يمه في تصلح فيديو. تسمى شفا معايا، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. كي نقول لك رمضان تاع هاد العام شتات علي فيديو، شتات علي فيديو، مانيش نقصر خاوتي، صدقوني غير نخبط فيديو عليهم بالواحد. ياكلك ال memes، ياكلك الضحك، تغلط في كلمة سكريبت عيان، تغلط في مشهد تمثيل عيان، كاميرا تبوجي لك منا ولا منا مخرج عيان. à part ça خاوتي، المسلسلات اللي حطيناهم في درقانة سامحونا للاسف، الله غالب نتوما ما درناش. المسلسلات اللي حطيناهم في العادية كاين زوج اللي هما نفس المسلسل كيف كيف خاوتي، نتوما عادي، الله غالب واش عندي لكم. الرباعة شيكورة خاوتي، اي حاجة تكون شيكورة وشابة انا ما نهضرش عليها، كي نهضر عليها نفسدها معايا. mais الرباعة والله العلي العظيم غير حاجة شابة خاوتي، صح سارقينها ب La Casa de Papel، نبيل عسلي عيطولو شغل الاستاذ زعما البروفيسور، شغل باينة باللي مسروقه، mais والله غير شغل اي حاجة جديدة يجيبوها للجزائر شابه خو. كي نجيب لي انا فكرة قوة بعيدا عن الزطله والمخدرات ويخطفوا دراري صغار، والله غير série شابه. انا بلا ما نشوف نقول لك série شابه. à part ça خوتي، لحقنا la fin تاع الفيديو، استناو هاد les vidéos اللي راهم جايين، ما نكثرش الهضره، استناو لي الخمسة هادو. على بالي بلي دوك يجيني واحد في les commentaires يقول لي يا خو راك نسيت طيموشه. خلينا نكونوا واضحين وصريحين، الحاجة المليحه طيموشه هي يديروها غير في رمضان. imaginez معايا كون جاو يديروا طيموشه العام كاع، صدقني غير نسويسيدي، صدقني غير نقتل روحي وانا صغير. قاعد بيا غامل يا خو، غامل trois saisons هما يعاودوا في نفس الشيء. خلينا ما تحراش يا عباكون زعما كلاسيتو مع هذا شو سيكوني قيمتو ال niveau تاع درقانه ما يقدرش يلحق له طيموشه tellement غامل.